السلام عليكم، كي دايرين الاصدقاء ديالي؟ كي دايرين الناس؟ صحة كلشي بخير؟ نهاركم مبروك ان شاء الله. كي غاديين مع الصيام؟ كما وعدتكم باش ان شاء الله ندير لكم فورماسيون على حساب كيفاش تكريي لي ماشين اللي ما عندكش في الكونسول كرونديما ديال الشينوا، اللي تكونوا ديال الشينوا. نتوكلوا على الله، بسم الله، نمشيو نديماريو كرونديما. هي هادي قبل ما نبداو نمشيو نتيليشارجيو شي ليبراري، نتيليشارجيو شي لي ماشين باش نشوفو ليبراري ديالهم، باش نوريكم كيفاش بالضبط كيفاش انستالي، كيفاش تكريي لي ماشين. نمشيو للانترنت. ديماري. download protocol Mac 250 margin ou XP. Alors, là, je vais manger, photo. Là, كنشدنا على البروتوكول ديالنا. هنا hold. Voilà. مبغيتش ندير لكم عشوائي باش تشوف كيفاش ناخد البروتوكول، كيفاش ندخلو. كانش هذا، كنشوفو شي واحد اخر.
نشوفو واحد اخر مبغاش يعطينا، باش ندخلو جوجل كروم احسن. هادو هذا هو نظن هذا أفضل شيء. نقلبو على الليبراري، شوفيش ليبراري ولا لا. معنديش هنايا في البيسي باش كان عندي هما كاينين ليبراري، كاين فيه دو مود، كاين فيه جوج ديال لي مود. حنا غنمشيو على هاد المود هذا، كاين فيه واحد، كاين المود فيه 17 و مود فيه 14. غنمشيو حنا المود ديال 14 باش منطولوش في الفيديو. حيدو هادي، نهبطو هادي تا هي، نطلعو كرونديما، هادي اوكي، خليها بحال هكا باش يبقى باين لينا. نخرجو شوية. اوكي، اول حاجة سنمشيو للسيتاب، سندخلو للسيتاب فول اكسيس، فول اكسي. لا مثلا هنايا متنقيسوش هادي ما عندنا بها غرض، تنجيو تكستير تيب، تكستير تيب ندخلو ليها، نجيو هنا تنكليكو بوطون دروات ولا تنكليكيو على ادلين، غنكتبو ادلين. هنا تنكتبو السمية ديال الماشين اللي باغيين نسميوها، مثلا اش غنسميوه، نديرو ليها جوحة، نبقاو عاقلين عليها. كندخلو السمية ديال الماشين، شناهو اسم الماشين هذا، 250 ماك 250. ندخلو سميتو ماك 250. اوكي نديرو اوكي. هنا دخلنا السمية، هنايا غيلوح لينا في واحد الدوسي سميتو نو نايم. حنايا إلا بغينا نديرو سمية ديال دوسي اخر نسميوه باش نبقاو حنايا عاقلين عليه، مثلا باش تبقاو عاقلين معايا عليه غنمشيو غنكليكو عليه بوطون دروات ونكتبو سمية جوحة، جوحة، نديرو اوكي. المهم هما دابا هادي السمية تنجيو نسيليكسيونيو فوق منو،
تنبقاو مسيليكسيونيو فوق منو. تنجيو دابا عندنا حنا الخدمة هنايا لتحت. شنو تنديرو؟ تنكليكيو بوطون دروات ديال لاسوري فوق هنا، تنكليكيو على بوطون دروات تطلع لينا هاد الخانة. غنشوفو حنايا الأول اشنو عندنا هنايا. في الأول اشنو عندنا فيه؟ عندنا فيه الشاطر، عندنا ستروبو و ريزيد. حنا غندخلو هنايا نقلبو على ستروبو فين كاينة ندخلوها. غادي تكون عندنا هنايا في بيم هاهي ستروبو. كليكيو على ستروبو، كليكيو على ستروبو. دخلت عندنا ستروبو. نجيو نشوفو الدو تا هو اشنو كاين فيه. الدو عندنا هنايا هو الديمر. نكليكيو تاني هنايا في هاد البلاصة، نكليكيو بوطون دروات، نكليكيو على الديمر. نجيو تاني هنايا نشوفو اشنو عندنا. الطروة، هاهي الطروة هادي. احنا غاديين في المود مغاديش نخدمو على هذا، نخدمو على هذا حيت كاينين عندنا جوج ديال لي مود. غنخدمو على هذا فين هي الطروة ديال هذا هو هذا. هو شنو هو؟ كولور. غنجيو نكليكيو تاني بوطون دروات هنا، نجيو ندخلو كولور. غنجيو كولور وغنديرو سي ان هي الكولور. كليكيو عليها، هاهي دخلت عندنا. شنو عندنا دابا؟ الكات. نشوفو الكات اشنو عندنا فيه. هذا حنا ملاعبينش على هاد المود هذا، ديما حنا غاديين على هاد المود اللي على اليسار اللي مفيهش، اللي فيه 14 ليبراري. مود كات اشنو عندنا فيه؟ عندنا فيه غوطاسيون كوبو. غنجيو نكليكيو على بوطون دروات وغنقلبو على كوبو. فين هي؟ على كوبو، غوطاسيون كوبو. حنا نجيو للدو. اسمحولي هذا كوبو ماشي غوطاسيون كوبو. هدا كوبو، ندخلو كوبو هو هاد الان. اشنو دابا؟ وصلنا للسانك. اشنو عندنا فيه؟ غوطاسيون كوبو. السانك هو اللي فيه الغوطاسيون كوبو. كليكيو عليه بوطون دروات، ندخلو لكوبو غوطاسيون كوبو. نجيو شنو هو؟ 6 5. عندنا الكات كوبو، وهذا 5 هو غوطاسيون. 6 كوبو غوطاسيون 2. روتاسيون 2 ديال كوبو. كليكو عليه كوبو، نديرو الكوبو 2. كوبو 2 روتاسيون. كليكيو عليها، نجيو نقلبو تاني. شنو عندنا فوكيس. شنو وصلنا تما؟ كاين 6. عندنا 7 هو الفوكيس. 7 ندخلو فوكيس، نديرو فوكيس. إلا فهمتوهاش سولوني لتحت نوضحها لكم اكثر، ما كاينش مشكل. كتب لي تحت من الفيديو وانا راه غادي نرد عليك، ولا ارسل لي في واتساب ولا شي حاجه، ما كاينش مشكل. مرحبا. وصلنا ل8. نشوفو 8 شنو عندنا فيها. هذا 7 نهبطو ل8 هي هادي فيها بريزم. كليكيو ثاني هنايا بوطون دروات ونقلبو على بريزم. فين كاين عندنا بريزم غتكون في فوكيس. بريزم غتكون في بيم هو بريزم كليكيو عليه. نجيو نقلبو على شنو تاني عندنا تما. وصلنا ل9. نشوفو 9 شنو عندنا فيها. 9 عندنا فيها بان. هاهي 9 عندنا فيها بان. نجيو نكليكيو هنايا بوطون دروات، نجيو لبان تشيلات. هي هادي، نكليكيو عليها،
ندخلو ليها، كليكيو على بان تيلت، هاهي البانين الأولى نكليكيو عليها ندخلو ليها. هنايا طالب ليا حنا وصلنا شنو أنا درت شي خطأ هنايا. سيت ويت هو الفوكيس، سيت وكوبو دو. درت هنايا خطأ، هنا عندي هنايا كوبو دو، هنا عندي كوبو دو، غادي نموديفيه، نقلب على كوبو فين هو، ها هو، غادي ندخل لكوب دو، ندير كوبو دو، ها هو فين هو. هنايا الويت عندي روطاسيون ديال كوبو دو، شنو ندخل السات كوبو دو، الويت فوكيس، سدادو، ندخل فوكيس، ها هو فوكيس. نجي نشوف ما تيتغالط ليا مع المود ان مود دو، ما تنكون ندرقو بالصفحة ديال كرونتيما. علاش غلطت قبيله؟ عندنا تسعود، شنو عندنا في تسعود؟ عندنا فيها بريزم، هي الأولى. نجيو تاني نكليكيو هنا بوطون دروات، نقلبو بريزم، غادي تكون عندنا في البيم، ندخلو البيم، هاهي بريزم كليكيو عليها. عندنا تاني وصلنا ل10 هو البان، هو البان، كليكيو عليه، بوطون دروات، ديما خدام بوطون دروات، ولا تكليكي على اد لين حتى من جوج. نجيو قلنا عندنا البان، نجيو ل11. هنايا ل11 غادي تكون عندنا بان فان، غتكون عندنا بان فان، هي هادي بان فان. غادي نجيو نكليكيو بوطون دروات. هنايا مغاديش يبقى عندنا البان، مغاديش نلقاو البان، حنا خاصنا نقلبو على بان فان. غادي نجيو لهنايا لتحت فوق كورس، وغادي نكليكو عليها، غادي تعود عندنا فان هنا شتا، ونجيو ندخلو تاني هنايا ونكليكيو على بان، هي بان فان طلعات عندنا هنا لتحت. غنجيو تحت منا شحال عندنا؟ 12 غادي تكون التيلت، نشوفوها، ها هو التيلت. غنجيو نكليكيو عليه بوطون دروات، ندخلو للتيلت، ولكن نقلبو هنايا لتحت، منخليوهاش فان، غنرجعوها كروس، متفقين؟ ندخلو تيلت 13 غادي تكون تيلت فان. غنجيو نشوفو حنايا نتأكدو عاد باش نمشيو ندخلوها، هاهي 13، هاهي 13 عندنا هي هادي، ها هو تيلت فان هو هذا. نجيو نكليكيو تا هو بوطون دروات، نجيو ندخلو نقلبو هنايا فان، ندخلو للبان تيلت، نديرو تيلت، نجيو 14، نشوفو 14 شنو عندنا فيها. 14 عندنا فيها سبيد، 14 عندنا فيها سبيد، ندخلو هنايا 14 عندنا فيها سبيد رولي. شنو 14 عندنا فيها سبيد تيلت، هي هاديك، ديرو رولي. عندنا 15 عندنا فيها سبيد، الأخرى رولي ديال بانتيلت، وحدة سبيد ديال البانتينوس وأخرى ديال لي زيف. غندخلو ل15 نديرو سبيد فين عندنا كونترول، هيا سبيد، ندخلو ليها، ندير سبيد انا بقيت ساهي وبقيت غادي هنايا بفان. هنايا خاصني نرجعها كروس، ما خاصهاش تبقى عندي فان، هنايا غادي نرجع فوق منا
وغادي نحولها هنايا كروس، وغادي نجي ندخل بانتيلت وندير رولي بحال هكا. نجي الاخرى تا هي نفس الستون غنقلبها تا هي كروس، ونجي ندخل الكونترول، قلنا سبيد هي سبيد واخلا شي عندنا دابا 16. نشوفو 16 شنو عندنا فيها. هذا حطو 15 صافي، حطو 15 حطو 15. شوف نحل نقلب مزيان. هذا حطو 15 في مود هنايا مود ديال 15 ومود ديال 18. حنا مشينا على مود ديال 15 باش تفهموا البلان كي داير. المهم نحيدو هاد الصفحه نسيبريميوها. دابا غنبقاو غير هنايا خدامين غير هنا. تنجيو نرجعو من الاول، عندنا ستروبو تنديرو فيه هنايا سناب، تنديرو فيه ياس. عندنا ستروبو تنديرو فيه ياس، عندنا كوبو تا هو تنديرو فيه ياس، عندنا كولور تنديرو فيه ياس، عندنا كوبو تا هو تنديرو فيه ياس، عندنا بريزم تا هو تندخلو فيه ياس. انا سنعطيكم هداك الشيء اللي كاين، يعني ماشي غادي شي هادشي عاد بعد الكرياسيون ديال لي ماشين تقلب عليه فيما تقلب عليه ما غاديش تلقاه. نقول لك وما كاينش اللي غيبغي يعطيه لك واخا ما عرفتش شنو كاين، ما كاينش اللي غادي يبغي يعطيه لك واخا تقلب عليه للدواء. المهم هنا اللايت عندنا ديفو، عندنا اللايت شنو هي اللايت هي هاد البوطونه اللي كاينه هنا. اين فوا تدخل تكليكي عليها تعطيك لي ماشين سونتر وتيشعلوا لك اوتوماتيك كاع لي ماشين عندك اللي تتسيليكسيوني وتتكليكي عليهم تعطيهم تتكليكي عليها تعطيك سونتر وتعطيك لي ماشين كلهم شاعلين. ديفو هو اللي ملي تيكون يلاه كيشعل وتيشعل طافي. حنايا هنايا غادي ندخلو فيه هنايا عندنا الديمر هنايا في اللايت غادي نديرو 255 اونطري. علاش؟ باش ملي غادي نكليكي على اللايت يشعل ليها ديريكت. هنا كولور غادي نخليها، هنا كوبو تا هو تنخليه تنقلب عليه من ملي تندخل ويكون قدامي الماشين وتنبدا نقلب على الاوبن ديال كوبو اوبن ديال الكولور. هذيك الساعه باش نبدا ندخل في شحال ديال الارقام كاينين عندي هنا. عندنا هنا نجيو نقلبو ثاني شنو خاصنا اللي ندخلو هنا. عندنا بانتيلت بان هنا بان تندخلو هنايا 128 ولا 127. نجيو للتيلت تا هو تندخلو فيه نفس العدد باش يكون سونتر. تندخلوها حتى في اللايت اوكي. شوف شنو اللي باقي عندي هنايا خاصني نقادو. عندي كوبودو تا هو كوبودو هو اللي ياس. المهم انا مثلا صافي تكريات عندي هاد لي ماشين كرييتهم بغيت ندخلهم دابا في الكونسول حيت باقي ما داخلينش عندي في الكونسول. اشنو تنجي الاكسبورت هنا الا بغيت اكسبورت انتيرن هادي الا بغيت ندخلهم في الكونسول، وهادي اكسترن الا بغيت نلوحهم عندي في كليو اس بي ولا نلوحهم عندي في البيرو ولا شي لعيبه. انا دابا غندخلهم عندي في الكونسول كليكي عليها بحال هكا هيا دخلوا عندي ندير اوكي. بغيت نلوحهم عندي في البيرو تندير اكسترن نلوحهم عندي في البيرو. شنو ما يطلع عندي هنا طلع عندي نحدد البلاصه فين غنلوح. مثلا انا غنلوحهم في البيرو نلوحو في البيرو اوكي. ساليت هنايا غنفيرمي هاد الصفحه بحال هكا. خاصني نكرييهم دابا نكرييهم غادي نجي نوفو هنا نوي ندخل لها نكتب ماشين. عندنا ماك 250 ماك 250 اوكي. شي هما هنايا طلعوا عندي ديريكت، ولكن في الغالب ما غاديش الا ما طلعوش لك عندك هنا تدخل فروم ليبراري
ولا تتكتب هنايا، اما هنايا تتكتب السميه ديال الماشين، ولا تمشي تتقلب على فين كاينه بالضبط. مثلا انا ندير جوحه، ندير جوحه سمحوا لي فهماني، دير ياسين ولا جوحه. هاهي تدخل تتمشي لها ديريكت الماشين. هاهي هنايا فين التكريات عندي. مثلا باش ما تدوخوش الا كنت مع نتا، الا كنت يلاه مبتدئ، باش ما تدوخش تجي لهنايا ليبريري وتتبقى تهبط وتقلب على السميه اللي درتي. مثلا انا درت جوحه، انا غنمشي لعند جوحه. هاهي فين هي الشتا، نجي تنكليكي عليها تتحل. ها الماشين عندي، هاهي ماك 250. نهار التكرية نهار 5 13 5 في شهر 5 مع التكرية مع 12 ديال الليل. نكليكي عليه. انا تنحدد فيكستير اللي بغيت ندير. راه ديجا درت دروس على كرونديما كيفاش تدخل الفيكستير وشنو هو الدور ديال الفيكستير. تدخل مثلا نخليها نهار واحد، كونتيتي ندير مثلا ندير كات، ندير كرييت. هنايا باش نقاد لاسين كاينه، ندير موان 9 ادخي 9. هادشي راه ديجا درت عليه دروس، اللي بغا هادشي راه غادي يرجع للدروس الاخرين غادي يلقى شنو الدور ديال هذا. موان 9 ادخي 9 اونطري، طلعو من الفوق راهم 5. اما طلعو عندنا لي ماشين ديالنا، نفيرميو الصفحة ونديرو سيف. ما بالنسبة للأخرى ديال كرييت اوطو اللعيبات راك نتوما عارفين، راه ترجعوا للدروس الاخرى اللي دازو قبل غادي تفهم كرونديما كاملة. انا المهم انا بغيت نوريكم شنو داير. ندخلو نطلعو ستيج، هاهي ستيج هما لي ماشين اللي حطينا هنايا، نسيليكسيونيهم كاملين، نديرو لايت. شتي هما طلعو عندي، نحرك لي بان ديالهم ولا التيلت. دابا طالعين عندي سونتر. دابا بغيت نشعل اللايت ديالهم فول. هاهي فول. دابا باقي ما مقادش عندي شتي بانو تيلت. شوف فين هارب ليا التيلت، غنشد ليهم العبار ديالهم من هنا ونمشي نقادهم من اللي من الداخل. تشد ليهم العبار ديالهم شنو اللي بغيتي وتترجع تاني وتتقادهم. تشوف السونتر ديال هذا شحال، السونتر ديال الاخر شحال، تتمشي تترجع تتقادهم ليه عندك فوق. السونتر ديالو تترجع تاني تدخل سيتاب وتمشي نفس القضية. تدخل هنا تمشي نفس القضية، تتشوف بعدا شحال النوامر ديال الاخرين اللي دخلنا. مثلا تشوف هنايا شحال عندي هنايا 48. السونتر ديال البان 48 والسونتر ديال التيلت هي 55. ندخل هنايا ونجي نرجع لنفس البلايصة فيكس تيرتي، ندخل لها ونجي لبلاصة البان. شحال قلنا البان؟ قلنا 48 والسونتر شوفو 48. هنايا شحال غتعطينا؟ 48 وزيد السونتر ديالو ديفو في اللايت 48. نجي هنا قلنا 50 لايت، هنا نرجع زيرو. هنايا ديفو غنرجعو زيرو. اوكي
نعم، ونخرج فيرميها بحال هكا، سيف، خرج، هما عطاوني هنايا السونتر، نحرك كيف ما بغيت، نطلع عندي هنا، بغيت نطلع نبدل ليه كولور، نقلب ليه الكولور نبدلو ليه كولور، نقلب ليه الكولور ديالو، بكلشي دابا الكرياسيون هي هادي، كرياسيون هي هادي. اللي ما عندوش غرونديما اون بيسي، اللي ما عندوش غرونديما اون بيسي، انا نوريه منين غادي تيليشارجيها ونوريه كيفاش يتبع السون ديالو. ديما زيرو، تتبقى تشد العبارات و تترجع نفس القضية، تتعطي عاوتاني لي ماشين عندك. هنايا غادي نمشي نوريكم كيفاش تيليشارجي لي ماشين، كيفاش تيليشارجي غرونديما. انا نخلي لكم لو ليان لتحت، تلحق وتكليكي عليه غادي يطلع لك غرونديما. تبع الخطوات اللي غادي ندير، وغادي زويق ان شاء الله. راه غنلوح لكم تلوي زويق، راني ديجا لحت لكم فيكتور وورك، ديجا لحت لكم فيكتور وورك، وان شاء الله تلوي زويق تا هو غادي نلوحو لكم ان شاء الله. خلي ليا نهزو، هذا هو اللي غنحطو لكم لتحت باش تمشيو ديريكت تيليشارجيو ديريكت. هادشي هو كاينين شويه ديال الاشارات غيبداو طالعين لكم، اصبروا معاهم. كولي تجي هنا تكليكي على فري داونلود، ترجع لها حيت ضروري غيبداو يطلعوا لكم اشارات. صبر عليها، تتسنى هاد الارقام تيهبطوا يرجعوا زيرو. اللي ما تيعرفش تيليشارجي، ما اللي تيعرف راه ماشي مشكل، اما يبرزطوا لكم هاد الاشارات شويه. كنتسناو تتوصل لينا عندنا هنايا زيرو. الا بغيتو شي حاجه اخرى ما كاينش مشكل، وقولوا لي اللي بغيتو ان شاء الله نقدر نلوح لكم واش غرونديما ولا غرونديما دو ولا دوت نوت ولا دوت دو ولا ندير لكم الانترفاس، دروس على الانترفاس. شوفوا اللي بغيتو نتوما نلوحوا، اللي غادي نشوف عليهم بزاف ديال التعليقات راه هما اللي غادي ندلوح في فورماسيون ديالهم. تجي تكليكي على هنا، ترجع تكليكي عليها حيت ضروري تبداو يطلعوا لك اشارات. هو تيطلع عندك هنا تدير انغوجيستري. انا بلا ما نتيليشارجيه، نخرج. المهم ديك الساعه غندير لكم دروس. شوف علاش شنو بغيتو. هادي كاينه غرونديما دوت حتى هي كونسول، كاين غرونديما 3 خاص ضروري تكون عندكم الرام تكون فيها 8 جيجا. هذا اللي بغات انستالا عندكم. كاين غرونديما 2، كاينه ابولايت، كاين سانلايت الان و 2 و 3، وكاين ام بي سي حتى هي. الا بغيتو حتى هي نديرها لكم. كاينه فري ستايل حتى هي. كاين بغيتو ندير لكم حتى على انتيك حتى هي، ما كاينش مشكل. اللي كتبتو لي انا اللي تحت في التعليق نحضروا لكم. هنايا غادي نحبس الفيديو.
أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.